انا نحب تبون ونحب امير ديزاد، برك نتوما مكبرين الموضوع. اي دولة عندها ناس تحفزها، انت راك مجرد تحفيز، فهمت كيفاش؟ اه. بصح حتى تشوف الامر بعدوانيه شويه، داير الامر بعدوانيه، فاهم؟ بصح اي حاجة تكون عندها تحفيز باش تنشط. راك فاهم كيفاش؟ داير لازم تنشيط، راك داير منشط للدولة باه تتسقم. نحتاجوا الحماس تاعك هذه. كما ندير l'ambiance. شغل ضد الدولة، بصح حنا مع الدولة، بصح ماذا بينا اللي نشط. motivation، الحماس والنشاط. ايه، ديرنا الحماس، بصح حنا رانا الدولة. انا نحب امير ديزاد، نحب نسمع له ودير لي نشاط، بصح نحبوا الدولة تاعنا تكون قوية. تبون ثاني راه شغل مناضل، حتى مناضل هو مناضل، واللي يفوز راه هو اللي عنده الحق، البقاء للأقوى. العدوانية اللي فيك ما تساعدكش باش تستمر وباش تكون، باش تتجدد كما نقولوا. لازم التجديد في هذه الأمور. ما لازمش تكره كاع هذاك الكره للتبون ولا عادي، الواحد يدير هو حماسه، بصح يبقى في الإنسانية نتاعو. تبون ثاني إنسان وراه يناضل على جال البلاد ولو فيها أخطاء. الإنسان يبقى إنسان، أي واحد يقول لك عندي الحق. خدامه قاعدة في الدار؟ خدامة، هي خدامة. واش من مجال؟ في مكتبة. في إيه. الجنوب؟ مكتبة، إيه، في جنوب، إيه. بصح نحب شخصية كيما تاعك. الله يسلمك اختي. انا حكمتك ب l'accent تاع الهضره، فهمتك بلي من الجنوب. انا اصلا سكن في بوابه الجنوب في تيارت، هي بوابه الجنوب، من تيارت يبدا الصحاري. ايه، هاك قريب ليا. انا ثاني في هذيك الجهة. انت راك شوية الغواط. ايوا نيشان. برك انا نقول لك باللي ما لازمش العدوانية، خاطر تخسر الشخصية تاعك وتخسر الانسانية تاعك. وحنا تبون نحبوه. مانيش هنا باش نقول للناس كرهوا فلان ولا حبوا فلان، انا نتكلم على وقائع ونتكلم على امور اللي صاريه في البلاد، ومن بعد في اخر المطاف لكل انسان عنده عقل ويفكر به ويحلل به كما يحب. صدق ما غاديش نفرض على الناس نقول بغي فلان ولا حب فلان ولا بغيني انا ولا كرهني ولا، non، c'est pas ça. الناس الانسان احنا نمدوا واش راه صاري في البلاد، واللي انت تعترفي اختي، راكي بنت الجنوب ما شاء الله، وتعرفي الجنوب واش راه فيه من البطالة ومن التهميش. كاين نقائص، إيه، كاين نقائص وكاين فوق لازم ماشي. بصح هادو راهم بشر. لا، هذيك البشر في الاسم تاعه ولا بشر، هذيك خاطئ حاجه. اما الان راه مسؤول وعنده مفاتيح خزينة وعنده دراهم تاع خزينة. هنا ما نبقاش نحوس على الاعذار، الا انا اذا راك حابين الذل وحابين نبقاو في الميزيريا والشبيبه تاعنا مساكين يسويسيديو، ونشوفوا الشباب تاعنا يهربوا في الفلايك، ونبقاو دائما ندبروا على الاعذار. المسؤول اللي هو راه عنده الخزينة وعنده، راكي تشوفي الناس، راكي تسكني في الغواط، راكي تشوفي الشبيبة في الغواط كي راه صار لها. راكي تشوفي بين الخدمة ما كاش، راكي تشوفي تدخلي l'Amérique، الحق. راكي تشوفي الرشوة في l'Amérique كي دايرة، راكي تشوفي لو كان ما تدفعش تبزنس ما تخرجش l'extrait de naissance. راكي تشوفي الناس راهي تسوفري موسى. غير خرجي غير برا الصباح غتلقي الشبيبة كاع مساكين رابطين كارويه تاع الزطله وقاعدين القنت وقاعدين واقفين مساكين معمرين القنوته ومعمرين القهاوي، ما صايبينش عليها وين. اللي تهضر معاه نحوس على الهجرة. من وقتاش ولاو خوتنا في الجنوب؟ كانت خوتنا في الجنوب ما كانش عندهم ثقافة الهجرة تاع l'étranger، ولاو دروك راهم يهربوا l'étranger. ما كانتش عندنا. راني عارف، عشت في الجنوب شحال من سنة اختي، ماشي عام وزوج ولا ثلاثه، عشت في سنوات نعرف الجنوب. فما كانش كاينه ثقافة الهجرة في الجنوب، كانت الناس المدن الساحلية على البحر، وهران، مستغانم، عنابه، سطيف، Alger، هادو beaucoup plus اللي كانوا يهاجروا. mais الدول المدن الداخلية ولا الجنوب ما كانش عندها نهائيا ثقافة الهربه من البلاد. الان راك تشوفي بلي نسبه كبيره راهي تهرب مساكين في الفلايك، بالك حتى جوارينك ربما تعرفيهم انت فلان وفلان. هذاك التواصل زاد. مش قضية التواصل. مش لا، ماشي كتواصل. التواصل، هذيك الانترنت فهمتهم، حنا ما كناش نعرفوا، ما كناش نعرفوا العقليه. voilà، non، voilà. فهمني. الناس، non، ماشي question تواصل. زادت عملية التواصل والفهم. non، القهر وصلهم يحوسوا على هذا التواصل اللي هربوهم من برا. ماهوش مريح في وسعه ويروح يحوس على الهربه. الناس راهي تسوفري souffrance اللي ربي عالم بها. فهنا احنا بدلا من ايجاد الحلول ولا نتكلموا على الناس اللي تثبت في الهجرة تاعهم، وكاين اللي 7 سنين ما دخلش شاف امه، كاين اللي 5 سنين ما شافش والديه، كاين اللي رايح للمجهول مش عارف مسكين كاع وين راه صاد، رايح الله ودراويش. فهل نحوسوا على الاسباب اللي داتهم الى هذه الجهة، ولا نحوسوا ندبروا اعذار للمسؤول ونبقاو نقولوا المسؤول لا وهذا بشر وهذا لا؟ لا، هذا ماهوش بشر، على بالنا. انت في رايك هذا انسان لازم هذا. معليش اسمعني يا امير، انت في رايك. تفضلي. انت في رايك هذا اللي راه يهاجر من الاغواط ولا من وجه القهر، سببه الشخص تبون، هذاك تبون عبد المجيد هو السبب؟ ليس في شخصه، وانما هو راس النظام. تعرفي واش هو راس النظام؟ هو راس النظام. ايه. اذا كان هو مش قادر يسيطر، اذا كيقول لك باللي لا، والوزير يقول لك انا خاطيني الوالي، والوالي يقول لك انا خاطيني الشاف دايره، والشاف دايرة يقول لك انا خاطيني رئيس البلديه، ورئيس البلدية يقول لك انا خاطيني شوف مع البيرو فلاني. تسمى لك عندنا نتبعوا فيهم، كل واحد يقول لك انا خاطيني، تبون يقول لك خاطيني، والوزير يقول لك انا خاطيني، والوالي يقول لك انا خاطيني، كاع الدنيا يقول لك انا خاطيني. اذا كان الفوق ماهوش قادر يسيطر على مفاصل الدولة وماهوش قادر يسيطر على المسؤولين اللي تحته، فلا يستحق هذاك المكان. بصح ما هو ما يستحقوش، بصح ما يقدرش يمدوه لاي انسان مادام هو راه فيه. هذه هي الصراحه. تكون فاهم اختي، الانسان او المسؤول او الرئيس كما تسميه، اذا كان فاقد للشرعيه الشعبيه، والجميع الجزائريين يعرفوا كيف اتى تبون وكيف سينصب في المرحلة الثانيه. راه يجيب فيهم، راه يربح فيهم. ما يقدرش يشري شعب مليون و300 ومليون و500 اختي، هي تاع مليون و500. ماشي يشري فيه، راه يربح فيه، يربح. تبعني، بوتفليقه اعطى الملايير للشباب و malgré tout ça ما قدرش يشريه. بوتفليقه دار قانون الاخر تاع الدعم الفلاحي، دار التشغيل الشباب، l'ANSEJ، la CNAC، دارهم كاع، وكانت الناس ما تديش مليون ونص اللي كتهضر عليها، الناس كانت تدي الملايير. ولكن لازم تفهمي باللي في اول فرصه كيخنقوا الشعب، كيخنقوا جماعة بوتفليقه الشعب كما راهي الان جماعة تبون تخنق الشعب. في اول فرصة اطاحوا به، وشفتي الباب اللي خرج منه، خرج ذليل بعد ما كان اصلا كان قادر يخرج بعزه وكرامة في العهده تاعه الزوجه، malgré السرقة و malgré ما كان قادر يخرج من الباب الواسع ويخرج راسه مرفوع. نهار اللي قال، مش عارف لا تشفاي انت ذاك الوقت اللي قال طاب جناني. نسمع بها. الا ان خوه والمحيط تاعو en 2012 exactement، خوه والمحيط تاعو اصروا على المواصلة مثل ما يصر تبون. تبون سيخرج مثل سابقيه، هذه ديها من عندي. نعطيك حاجة ربما ما تعرفيهاش، من 62 استقلت الجزائر عسكريا. ممكن عندك الحق، ممكن. انا جافتي في 62 استقلت الجزائر عسكريا وليس سياسيا، انت لك عارفه التبعية السياسية لوين. المهم، من 62 الى يومنا هذا اللي نخاطب اختي فيه، ما كاش رئيس جزائري خرج عن طريق نهاية العهده تاعه، ما كاش. كاين الاول بن بله، دار له انقلاب الهواري بومدين، صح ولا لا؟ قريتيها في التاريخ والجغرافيا. ايه. من بعد بومدين، من بعد بومدين قتلوه ولا ما قتلوش؟ قتلوه. من بعد جا الشادلي قدم الاستقاله. من بعد جابوا بوضياف قتلوه. ومن بعد بوضياف جا زروال استقال. ومن بعد زروال كاينين اللي يستقيلوا، راهم كاينين اللي يخرجوا بارادتهم معناتها. انا جايك. استقال، ومن بعد زروال جابوا بوتفليقه طايحة الحراك، صح ولا راني غلط؟ اعطيني واحد في هذه المجموعة كاملة اذا كان خرج رئيس كمل، اذا كان واحد كمل العهده تاعه وخرج. خاطر راهم لاصقين في الجيش. هذا راجع لانه هذا الرئيس راه لاصق مع، راه متناسق مع الجيش. متناسق. انا نقول لك على بالنا بهذه الامور، متناسقين مع بعضها. كيف متناسقين؟ انا نقول لك وجاو متناسقين وما يطيبوش. بصح راه في صالح الجزائر. كيف في صالح الجزائر؟ ما فهمتش. هادو امور انا مانيش حابة نحكي فيهم، راني عندي راي فيه بصح ما نقدرش نحكي فيه. النظام داير كيما هاك، لازم. لازم. لانها دولة مش لعبه. ايه، c'est justement كي راهي دوله، كي راهي دولة. انت في رايك، خليني نخبرك، انت في رايك الدولة تتكون من الشعب، ما تتكونش من الشعب برك، تتكون من الشعب، من جيش، من انا ماشي نقول لك امور بزاف. يا ودي الدولة كان جا غير الشعب normal. واش دخل الدولة في الشعب؟ الدولة هي مؤسسات، واش دخل الشعب في الدوله؟ بصح تتكون من الجزائر، تتكون من هذه الامور. ما معنى كلمة تتكون من شحال من حاجه. شوفي شوفي، الدولة هي مؤسسات اختي. هي مؤسسات، ما عندهاش علاقه، هي مؤسسات. المهم، بلا ما نروح معاك لهذه، قلتي لي انت هذه دولة ما يلعبوش بها، هي mais normalement كي ما يلعبوش بها. الانسان يترشح، كي يترشح وينتخبها الشعب يكمل العهده تاعه اللي خول لها الدستور باش يروح العهده الثانيه، وانتخبها الشعب العهده الثانية ثاني، معليش، ولكن يكمل العهده تاعه ويروح، وبعد يروحوا الانتخابات اخرى كيما الجناس، كيما الناس كاع الدول كاع العالم. بصح كيما يدير كاع العالم. بصح حنا وحدنا حنا. إيه، بصح هما ما همش هذاك التطور، الله غالب، مساكين ما وصلوش مرحلة التطور، خاصهم برك شوية تطور باه يقدروا يوصلوا لهذيك المرحله، ما همش قادرين يتطوروا برك. Justement، راكي وليتي معايا، ربي يحفظك، انا كيقول لي ها راك دخلتي. انا نحب بلادي ونحب امير ديزاد وكل شيء، هذه هي، ما عنديش. انا نحب كامل، نحب خياتي ونحب خاوتي، انا نحب يعطيك الصحة امير اللي طلعت معك. شكرا. العزيز اختي، ربي يحفظك وتحياتي لك وكل خوتنا في الغواط وكل خوتنا في الجنوب، من القول للقول. هاي اختنا بالخف ثابت. هذيك هي.